أشعياء 1. رؤي أشعياء ابن أموص اللي شافها على يهوذا وأورشليم في أيام عزية ويسام وأحاز وحزقية ملوك يهوذا. اسمعي يا سماء واسمعي كويس يا أرض، لأن الرب بيتكلم. ربيت ولاد وكبرتهم، أما هم فبمردوا عليا. التور بيعرف اللي اشتراه، والحمار مكان العلب بتاع صاحبه، أما إسرائيل فما يعرفش، شعبي ما بيفهمش. يا ويل البلد الخطية، الشعب اللي الذنب بتاعه تقيل، خلفة اللي بيعملوا الشر، أولاد بيبوظوا، سابوا الرب، استهانوا بقدوس إسرائيل، رجعوا لورا، على إيه تضربوا تاني؟ بتزيدوا زي غان، كل الراس عيان وكل القلب دبلان، من الرجل تحت لحد الراس مفيش فيه صحة، لكن جرح وأثار جروح وضربة طازة ما تعصرتش وما تلفتش وما اضطرتش بالزيت. بلادكو خربانة، المدن بتاعتكو محروقة بالنار، أرضكو بياكلها غربة قدامكو وهي خربانة زي قلبة الغربة. ففضلت بنت صهيون زي خيمة بغيت عنب، زي خيمة بغيت قتة، زي مدينة متحصرة. لولا ان رب الجيوش خللنا بقية صغيرة، كنا بقينا زي سدوم وشبهنا عمورة. اسمعوا كلام الرب يا أوضات سدوم، اسمعوا كويس لشريعة إلهنا يا شعب عمورة. ليه ليا كتر الدبايح بتاعتكو؟ بيقول الرب. اتخمت من محرقات الكباش وشحم الدبايح المتسمنة، وبدم عجول وخرفان وتيوس منبسطش. لما تيجوا عشان تظهروا قدامي، مين طلب ده من ايديكو؟ انكو تدوسوا الديار بتاعتي. ما ترجعوش تيجوا بتقديم على الفاضي. البخور هو حاجة بكرهها، راس الشهر والسبت والندى للاحتفال، ما بطيقش الخطية والاعتكاف. روس الشهور بتاعتكو والاعياد بتاعتكو كرهتها نفسي، بقت عليا تقل، مليت من شيلها. فلما تفردوا ايديكو اخبي عيني عنكو، ولو كترتوا الصلاة ما اسمعش. ايديكو مليانة دم، اتغسلوا انضفوا، اعزلوا شر الاعمال بتاعتكو من قدام عيني، بطلوا عمل الشر، اتعلموا عمل الخير، اطلبوا الحق، انصفوا المظلوم، احكموا لليتيم، دفعوا عن الارملة. يلا نتعاتب، بيقول الرب. لو كانت الخطايا بتاعتكو حمرة بلون القرمز تبيض زي التلج، لو كانت حمرة زي سبغة الدود الأحمر تبقى زي الصوف، لو عصتوا وسمعتوا تاكلوا خير الأرض، ولو رفضتوا واتمردتوا تتاكلوا بالسيف، لأن بق الرب اتكلم. ازاي بقت القرية اللي في أمان زانية مليانة حق، كان العدل بيبيت فيها، وأما دلوقتي فالقتلة. بقت الفضة بتاعتك شوايب، والخمرة بتاعتك مغشوشة بمية، الرؤسة بتوعك متمردين وشركة لصوص، كل واحد منهم بيحب الرشوة ويمشي ورا العطايا، ما بيحكموش لليتيم، وقضية الأرملة ما بتوصلش ليهم. عشان كده بيقول السيد رب الجيوش سيد إسرائيل، يا ويلهم، استريح من اللي ضدي وانتقم من الاعداء بتوعي، وارجع ايدي عليكي وانضف الشوايب بتاعتك زي ما بينضفوا بالمحلول المطهر، واشد كل القصدير بتاعك، وارجع الاوضاء بتوعك زي الاول، والمستشارين بتوعك زي ما كانوا في البداية. بعد كده تتسمي مدينة العدل، القرية اللي في امان، صهيون تتفدي بالحق، والتايبين بتوعها بالصلاح، وضياع اللي بيعملوا ذنب والخطاه يبقى زي بعض، واللي يسيبوا الرب يفنوا لانهم يتكسفوا من اشجار البلوط اللي تمنوها، وتتكسفوا من الجناين اللي اخترتوها، لانكم تبقوا زي شجر البلوط دبل ورقها، وزي جنينة ما عندهاش مية، ويبقى الجامد سقط شعر والعمل بتاعه شرارة، فيتحرقوا هما الاتنين مع بعض ومفيش اللي يطفيه.